بان لي خلال هذه التدخلات بصح خصنا نحيدو بزاف اللبس على المسائل اللي كدارو. قبل ما نرجع نجاوب على التدخل والتدخل، كاين واحد اللبس اللي كاين في العملية ككل. شوية صوت. ما كاين مشكل، انا بعضنا بالنسبة لهاد القضية ديال الفواتير، دابا انت تشوفوا كاين بزاف، كاين تغيير السائل، كاين الفواتير، كاين ارتفاع، كاين التعريفه، كاين الماء، هي بزاف المسائل اللي مطروحة. حنا فيما يخصنا حنا كقطاع المكتب الوطني للكهرباء والماء الصالح للشرب قطاع الماء، حنا غادي نجاوبكم كتقنيين، حنا غير تقنيين، حنا موظفين ديال الدولة، كنخدموا بواحد الطريقة ادارية. اول شيء اللي خصني نذكر به بانه ملي تنقولوا الزيادة في التعريفه، راه حتى التعريفه ما تزادت، هذا خصنا نذكروا به، راه ما تزادتش التعريفه، الطريف ديال الماء، الطريف الماء ما تزادش. اللي وقع وهي الاسطور تبدلات، هذه الاولى. الثانية اللي نذكروا به بان هذا القرار اللي اتخذ راه جا الفئات الهشه والفئات الفقيرة، راه ما جاش ضد الفئات الهشه والفقيره. الدليل هو ان الناس اللي كدير première tranche ولا deuxième tranche، يعني كتستهلك 6 الامتار مكعبه الشطر الاول، وما بين 6 و 12 مكعب الشطر الثاني، ما تقاسوش. اذا راه كاين العدالة الاجتماعية، راه ماشي جات ضد فئات الهشه. اذا هنا راه كاين شي لبس، راه قلت انا ربما راه شي حوايج ما مفهومينش. اذا الاشكال اللي كاين هو انه فئات الهشه جات العدالة الاجتماعية. اش كتقول العدالة الاجتماعية؟ اللي تيشرب بزاف عنده piscine ولا عنده كذا ولا عنده خاصو يأدي الثمن ديال التكلفة، لان الماء باش كيتخلص في التكلفة ديال الشرطة حتى 12 راه ماشي هو الثمن باش كيتقام على المكتب. دليل الا شديتو دابا ال première tranche تقريبا 1 درهم و50، اللي كتشري قرعه ديال الماء الصغيرة هذيك ديال 30 سنتيم ولا كيعطيو بقاو شحال كتباع؟ راه كتباع ب 3 دراهم. هذيك هي طون ديال الماء اللي كيتباع على البترول، طون ديال الماء هو ثمن ديال القرعة. اذا باش تحيدوا هذه القضية، هذا القرار في 1711 1711 الزبون اللي عندنا فيه تيخلصونا. هاد الناس هادو اللي شدينا هاد ال tranche الاولى والثانية اللي قلنا ما تقاسوش، كم يمثلون؟ كاين فيهم 1352 واحد، يعني 79% ديال دوار الشانطي في هذه الفاتورة ما كاين عليهم حتى زيادة. هذاك الشيء اللي كيقولوه هما تزاد، راه ماشي تزاد، هذاك الشيء لانه عنده ارتباط بالاستهلاك تيزاد في شهر 7 و8 و9. حنا كنعرفوا شهر 7 و8 و9 هو تيكون الصيف، خص بنادم يدوش، يشرب بزاف، كيجيو الضياف، كيجيو les immigrés، كاين رمضان، وبالتالي هاد اللي كنقولوا هاد 79% ملي غادي ندوزو للفوتره الجاية، انا عندي اليقين ان غيوليو اكثر من 80، ربما 90 اللي ما غاديش فيها، لان فعلا الطبقة هشه كيستهملوا. دليل الارقام كيبقاو الناس اللي دخلوا ال troisième وال quatrième، ملي كنقولوا هاد ال troisième وال quatrième يعني كاينين وحدين شحال زادت عليهم، ماشي تزادت عليهم الاستهلاك، زادوا في الاستهلاك، وثانيا دخلوا في ال troisième غيوليو يخلصوها في ال tranche ديال ال troisième. اللي عندي 21 درهم فاصلة شهريا، لانه ولاو كيستهلكوا اكثر من 12 متر مكعب. وتنقول كان علاش دخلوا؟ لان كاين واحد الفئة من هادو في الفوتره الجاية غادي ترجع، لان 7 و8 و9 معروف الاستهلاك ومعروف التزايد على الاستهلاك ديال الماء. كيبقاو عندنا حيدنا 3 و4، كيبقاو عندنا 4 الحالات، جوج حالات. هاد الحالات انا ملي سولت كاين واحد جوج هوات عندهم هوات ولا هادي، كاين واحد عنده جوج ديور ولا 3 ديور ولا هذا compteur collectif. هنا تنقول راه اللي عنده جوج كونتورات ولا 3 غير ما عليه يقدم dossier، وراه حنا تنديرو la suppression des compteurs collectifs. يعني هاد الحالات حنا كنكتب تجاوزناها، لان هاد العملية بديناها من زمان. تنعطيو les compteurs ماشي compteur collectif، تنعطيو les compteurs فردية، la suppression des compteurs collectifs. هاد الناس مثلا هذا واحد. ما عليه غير يتقدم. لا خطاينا مثلا زايد واحد ال niveau ولا ثلاثة عشوائيا، ماشي شغلنا حنا غير يجيب لنا شهادة الربط مع الجماعه، يقول لك راه عنده ويتقدم السيد وتيعطيه، ومسالة غير مكلفه، راه ماشي 25000. اذا هذا غير الاطار. دابا غادي ندوز نجاوب واحد بواحد، يديوها هذه خدمه، ولكن الاشكال فين؟ اللي تدخل ما يعاودش. على العكس الجمعيات هما اللي كيأدي الثمن كيخلص، اللي كيشرب الماء ديال المكتب مع الفاتورة ديال الماء كيخرج فيها الساعة، ما كاينش هاد الحالة. على العكس حنا اللي عندنا هو واحد الحالات كيستافدوا من التطهير السائل وما تيخلصوش. علاش؟ لانهم ما مرتبطينش، ما عندهمش branchement ديال الماء، وهاد الناس ما كتخرجش ليه الفاتورة. دابا هاد الناس باش نجيو حنا نسدو عليهم، لا raison نقول لك نتوما دابا ما كتستافدوش من l'assainissement نحيدو. سؤال، لان حنا على العكس اللي تيستافد راه تيخلص، والمسالة اللي محطوطة هي الناس اللي تيستافدوا من الخدمة التطهير السائل وما تيأديوهاش لانه ما عندهمش عقده مع المكتب. هذا حنا دابا تنقولوا غير اللي استافد ديك الامطار المكعبه راه تيخرج ليه فيها حداها الخدمة، لا ما استافدش الامطار المكعبه ما تيديرش. الا كانوا بعض البلاد كيستافدوا هذا اعطيني مثلا بحال ما كاين حتى اشكال نشوف واش فعلا.